سلام البنات، كي راكم؟ لاباس غاية؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم تكون لاباس. قبل ما نبدا الفيديو نتاع اليوم، نتمنى ان شاء الله تشرفوني بالاشتراك نتاعكم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله نتاعي. وانتم كي راكم الشيرات؟ والله العظيم لا توحشتكم بزاف بزاف، راني كل خطره نتفكركم ونحط لكم les vidéos. Bon، جيتكم بهذا الفيديو، يعني تعرفوني من البكري، انا حاجة كي تنفعني نجي ننفعكم بها. والموضوع نتاعنا نتاع اليوم هو كيفاش تعتني بالبشره نتاعك، surtout في فصل الشتاء. كما نعرفوا البنات، في فصل الشتاء la peau تاعنا تنشف، شنايفنا يتقشروا، رجلينا يعني القدام نتاعنا تاني يتقشروا، سما نولوا في حاله. ولهذا البنات انا شريت هاد l'appareil، déjà كنت هضرت لكم عليها قبل ما نولوا الموضوع نتاعنا، يعني تاع النصائح وكاع. جيت نهضر لكم على هاد l'appareil هادي، déjà شريت وحده منها ودرتها في الصالون، ومن بعد زيد شريت واحدة اخرى وراها عندي هنايا في الدار. والحمد لله يا ربي، الحاجة اللي مفرحتني بزاف هي كي نهضر لكم على حاجة وتروحوا تشروها وتلقوها كيما هدرت او اكثر، يعني تفيدكم كيما قلت ولا احسن. يعني هذه الحاجة اللي تفرحني، وتجو تكومونتو لي. ان شاء الله يا ربي يفرحنا ويردنا ان شاء الله نديرو الخير. ايا خممت في الزينات نتاوعي، الشابات نتاوعي، قلت هاد l'appareil البنات هذه نخدم déjà بيها انا في الصالون. هذه l'appareil البنات تخدم لك شحال من حاجة، سما مليحة بزاف. عاود ما تروحي تخسري دراهمك، ديري nettoyage de peau في الدار وتسقمي ال visage نتاعك وتولي شابه ما شاء الله. والحاجة اللي خلاتني اكثر يعني ندير عليها فيديو كراها promotion البنات. كانت ال prix تاعها انا شريتها ب 750 وراها promotion ب 590، سما لازم تبروفيتو l'occasion قبل ما يقلعوا البرومو تاعهم، يعني تشريها بهذا السعر وتتهناي نهائيا. وصدقوني حبيباتي والله ما راح تندموا عليها، لانه فيها بزاف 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 فوائد وتخدم لكم شحال من حاجة. ودوك نوريكم يعني بالحاجة كيفاش تستعملوها ويعني الفوائد تاعها. منها نهضر لكم على البشره، منها نوريكم هي واش دير تاني. وراح نخلي لكم ال numéro نتاعهم هنايا، ونخلي لكم الفيسبوك والانستغرام في صندوق الوصف، ونخلي لكم الرابط لطلب المنتوج لتحت في اول تعليق. البنات هذه l'appareil تاع انزو، يعني ما شاء الله، انا انزو ما نكذبش عليكم la marque نتاعها خدمت بها في les lisseurs، في كل حاجه، والله لا ما شاء الله خرجوا لي روعه. و déjà راني ديرت لهم abonner في الانستغرام. نتمنى تاني نتوما تروحوا تشوفوا المنتجات نتاعهم. زيد بالزيادة شريت هاد l'appareil، كيما راكم تشوفوا فيها خمسة نتاع les têtes، appareil وحده فيها خمسة تاع الاستعمالات، فهمتوا البنات؟ وزيد بالزيادة الحاجة الشابة شهية تخدمي sans fil فيها، يعني câble rechargeable باش تشارجيها وتخدمي بها sans fil، يعني حاجة شابه هكا بعيدة خير من تكوني لاصقه في ال prise. اي بلاصة تخدمي بها، في la douche، في اي بلاصة في ال chambre تاعك، يعني هذه حاجة شابه بزاف. وقبل كل شيء كاع يمدوا لكم ضمان. انا هذه هي اللي تعجبني، كي نشري عليهم lisseur ولا اي حاجة ندي معاها الضمان. هذا الضمان شريت المنتوج نتاعكم، يعني تلقاوه خاسر ولا تصرى له problème ولا، عيطوا لهم يردوا لكم المنتوج نتاعكم ولا يعطوكم يعني منتوج اخر. والحاجة اللي عجبتني فيها الشيرات، نقسم لكم بالله الحاجة زعما اللي عجبتني بزاف كي فيها هاد القاعدة وتحطي فيها les têtes نتاوعها، سما تجي ديكور هكا في la coiffeuse ولا في la douche، يعني ما شاء الله، منها ملمومه ومنها تاني ديكور، يعني حاجة شابه تحطي كيما هكا appareil، والله لا ça fait plaisir. ولا تاني صاحبتك هكا عندها عرس ولا سما العرايسه تاني يقدو يدوها معاهم، ديري لها cadeau لصاحبتك، والله لا حاجة شابه وهمية وفيها الفايدة ومليحه بزاف تاني للنساء اللي قاعدين في الدار ما يديروا والو، يعني ما يخرجوش les salons de coiffure. مليحة في الدار، يعني في الدار وقلشي عميرتك اختي، في الدار وتحفي روحك. ونهضروا البنات على اول استعمال، وهو ديري فيها gel nettoyant كيما راكي تشوفي وديريها في ال visage نتاعك، يعني تدور بواحد السرعة ما شاء الله، وزيد بالزيادة تقلع لك كاع هذوك القشور والجلد الميت هذاك اللي نشفنا في فصل الشتاء. راح تدخل لك غاية le gel nettoyant تاعك، ماشي كيما ديري بيديك. حنا كي نديرو بيدينا يعني ما نعرفوش نستعملو غاية، لازم فرشات نديرو بيها. ومن الاحسن هذه، شوفوا كيش تدور غاية وتدخل لكم ال gel nettoyant، يعني حتى المسامات يتنقاو غاية. وتقدري تاني ديري بها تقشير بال gommage، وهكا راح يكون عندك تقشير شباب، حتى ال gommage نتاعك يخدم لك غاية في la peau تاعك. وثاني استعمال والحاجة اللي نبغوها كاع واللي هي l'épilation. البنات على بالي باللي كاين اللي يبغوا la cire وكاين اللي ما يبغوش la cire، donc الناس اللي ما تبغيش la cire هذه احسن وتقلع لك من la racine، قسما بالله هي البنات تقلعها لك من الجدره. وتخلي لك هذيك البلاصة يعني بيضة، علامة ما تسبب لك يعني لا اثار ولا حساسية ولا حتى حاجة. même تقلعي بيها في ال moustache نتاعك، في ال visage، في المناطق الحساسة. يعني هذه احسن حاجة، هذا الاستعمال يعني احسن حاجة، و surtout للناس اللي ما يبغوش la cire. و même البنات اللي عندهم les salons de coiffure، هذه تاني تساعدكم غاية في الخدمة. واولا تعطيكم الوقت، وثانيا تاني حاجة شابه كي تخدمي بها حاجة professionnelle. ومهما كان البنات الشعر يعني خشينه ولا خفيفة، غادي تقلعها لك غاية وغادي تشوفي الفرق. وثالث حاجة، البنات اللي عندهم القدم نتاعهم حرش ولا فيه الجلد الميت، و surtout في فصل الشتاء، لان ما نشربوش الماء بزاف، على بها la peau نتاعنا déjà تنشف، والجو تاني يرد لنا la peau تاعنا ناشفة. donc الاقدام نتاعنا غادي يكون فيهم جلد ميت وتتكون طبقه فوق طبقه فوق طبقه ويبقوا يتشقوا لك. alors هادي شوفوا كيفاش تقلع لكم من يعني هذاك الجلد الميت كاع يطير بلا ما تروحي ديري jetable ولا عفسه واحدة اخرى، parce que شفت بزاف les vidéos خلعوني انايا بال jetable يقلعوا القدم نتاعهم. لا البنات، هذيك طريقه خاطئه، هذه طريقه امنه surtout للكبار، وعافانا الله واياكم اللي مرضى بمرضى السكري، ان شاء الله ربي يشافيهم. هذه مليحة بزاف بزاف، ما غادي تجرحهم ما والو، غادي تحطيها يعني فوق القدم تاعك تقلع لك كاع هذاك الجلد الميت من اول، يعني كي تفوتي عليها خطره غادي تقلع لك هذاك الجلد الميت. حاجة شابه بزاف بزاف البنات، وبلا ما تستناي زعما رجلك حتى تنفخيهم في الماء باش هذاك الجلد الميت يطلق، ولا كيما راهم هكا ناشفين ديريها في القدم تاعك وقعدي تفوتي وتعاودي تفوتي وتعاودي حتى يروح لك كاع هذيك الطبقة اليابسة هذيك تاع الجلد الميت. شروها لاماتكم البنات وادعوا لي دعوه تاع خير، ما تنسونيش. والاستعمال الاخر البنات نتاعها وهو التدليك. البنات التدليك déjà مليح بزاف للبشره نتاعنا، ينشط لنا الدورة الدموية باش خدودك شوية يحماروا، وتاني الاوعية الدموية تاني تصيب راحتها. فهمتوا شيرات؟ انا يعني شخصيا كيفاش نستعملها، نستعمل vitamine E ولا vitamine C ونديرها في la peau ونفوت بها هكا باش تجي دير لك يعني ماساج منها، هذاك الفيتامين يدخل لك في la peau نتاعك. déjà كنتي قلعتي الشعر وزيد درتي له gommage، وزيد دروك المسامات محلولين، ديري له فيتامين، يعني بعد الماسك ديري فيتامين، وهذاك الفيتامين باش يدخل لك غاية لازم ديري massage. donc هكا تستفادي من زوج الصوالح، دخلي هذاك الفيتامين في la peau وزيد نديرو massage ل la peau نتاعنا باش ن éviter البنات التجاعيد او الشيخوخه. راكم تعرفوا بلي la peau تاعنا déjà مسكينه متحملة بزاف صوالح، هذه هي، لازم زعما نتهلو شوية في رواحنا. والله العلي العظيم البنات نوضوا شوية نشطو، تحفوا رواحكم شويه، والله تعرفوني نحفزكم ونبغي لكم غير الخير، والله نهضر من قلبي. والاستعمال البنات الاخير واللي هو ال rasoir، بلا ما تروحي تضيعي دراهمك في les jetables كل خطره تقيسي وحده تقيسي وحده، اشري هذه وخليها غادي تقلع لك الشعرة، غير تفوتيها تقلع لك الشعرة، والله لا علامة. شفتوا البنات يخمم فيكم نجيب لكم حاجة شابه، انا تاني كنت نشوف البنات يهضروا عليها وشريتها ونفعتني، وزدت شريت واحدة اخرى وخليتها لداري هنايا. اي البنات ماشي حاجة شابه؟ ايا شوفوا هنا غير البنات منتوج جبته لكم تشوفوه، déjà كانوا قبلي بزاف ناس هاضرين عليه، même انا عجبني وجيت نحكي لكم عليه. وزيد شوفوا الفوائد نتاعه للبشره، شفتوا شحال عطيتكم من حاجة؟ سما غير بيه ديري nettoyage de peau في كاع المراحل، تستعمل لك l'épilation، تستعملي الماساج، تستعملي تقشير gel nettoyant، يعني علامة. والحمد لله يا ربي دائما نفيدكم ونجيب لكم غير صوالح الشابين كيما نتوما. وشفتوا الخطرة اللي فاتت تاني درت لكم les vidéos وشريتوا المنتوج ودعيتوا لي، وبزاف ناس جاوني للانستا وخلاو لي les messages شابين وقالوا لي يرحم والديك اللي عرفتينا بهذاك المنتوج. هذه هي البنات، انا دائما كي نشري حاجة نجي نخبركم بها. وانا يعني شخصيا البنات والله العظيم نخمم دائما في العرايسات اللي يروحوا يتزوجوا، ادوا معاكم هذه فيها شحال من استعمال مع بعض، خير من اللي تشري كل حاجة بوحدها. وزيد la marque شابه معروفة، la marque انزو باللي حاجة top. وتاني la batterie تاعها شيرات ما طيحش خفه، يعني غادي دير لكم شحال من حاجة وتقعد عادة مشارجيه. هذه يعني حاجة شابه بزاف professionnelle. و même شيرات فيها الكابل نتاعها اللي شارجيها، فيها chargeur. وش نقول لكم، بصحتكم d'avance، ان شاء الله يا ربي تجربوها وتردوا لي بالخبر. bon البنات نولوا la peau تاعنا. البنات علاش راكم سامحين في رواحكم؟ قولوا لي علاش راكم سامحين في رواحكم، surtout الناس اللي مريحه في الدار. يا اختي راكي مريحه في الدار، تهلي في روحك، تهلي في روحك، قعدي غير صح غير الطياب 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 وانتي ناسيه روحك. يا اختي نوضي تهلي في داك ال visage نتاعك، البشرة نتاعك مسكينه رحميها شوية، رحميها، تهلي فيها شوية، محتاجه فيتامينات، محتاجه تقشير. ها نوضي اختي، surtout في الفصل تاع الشتاء، وشربوا الماء بزاف البنات، شربوا الماء بزاف ça y est. وما تستغنوش على مواد الترطيب، بعد كل تقشير لازم ترطبي ال visage نتاعك على الاقل يا البنات زوج خطرات في النهار. واستعملوا تاني les vitamines C، vitamine E، هذا مليح بزاف la peau نتاعنا شيرات. انا غادي déjà ندير لكم فيديو تفصيلي كيفاش ديروا nettoyage de peau بالبخار، يعني حاجة professionnelle، وزيد بزيادة منتجات اللي تقدوا تشروهم، surtout الناس اللي ما عندهمش واللي محتاجين، الله غالب، هذوك تاني مساكين نتفكروهم. ماشي شرط نخدموا بحاجة غاليه، والله قادر بوسائل بسيطة البنات وتتهلوا في البشرة نتاعكم. والحاجة تاني الاساسية باش تكون la peau تاعك شابه، هذه ديها من عندي بالرسمي، لازم ترقدي. ça y est، عندك 8 سوايع، ما كاش لي يقلع حالك، ورقدي بكري. ça y est، ما ديريش كيما انا الله غالب، انا نخدم لكم les vidéos البنات، والله العظيم نمشي نخدم في الصالون وكي نجي نعاود عندي داري ونعاود نمشي نخدم لكم les vidéos، c'est pour ça نسهر وكاع. بصح كاع هكاك وخطرات نولي نتهلا في روحي، ما تامنوش ريستانكم، زعما la peau تاعي مسكينه تكون في حاله، نعاود ضربه واحدة نتلفها. والغلطة تاني اللي بزاف يديروها البنات واللي هي يرقدوا بالماكياج. البنات attention، ترقدوا بالماكياج نهار complet وانتي maquillée. في الليل ان شاء الله كي تروحي للمكان اللي راكي باغي ترقدي فيه، ديري démaquillant حداك اختي، امسحي المكياج كاع، نقي وجهك غاية وديري كريم الترطيب ورقدي بالصحة والهنا. وحاجه واحدة اخرى تاني البنات اللي تضر البشرة نتاعنا واللي كامل نعرفوها، واللي هي التخمام بزاف والبكا والعياط ونهار نتوما تهبلوا في رواحكم وتمرضوا في رواحكم. علاش؟ الحاجة اللي كتبها لك ربي غادي يرزقك بيها. اي علاش البنات نخمو حنايا في حاجة ما على بالناش بيها؟ درك انا علاش نرقد نخمم في غدوه وغير غدوه واللي شقاه، وانا ما على باليش انا اصلا غدوه لا نصبح ولا لا؟ علاش يا شيرات؟ علاش نهبلوا رواحنا في هذا التخمام؟ علاش؟ jamais تهبلي روحك بحاجة يعلمها غير ربي سبحانه. انتي تمني الخير وديري الحاجة اللي فيها الخير، وربي تاني ما يسالك غير الخير. ça y est، على بالي بلي كاع عندنا مشاكل وكاع عندنا ضغوطات وكاع عندنا، الله غالب، واه بصح كي توكلي امرك لله غادي تريحي غايه. انتيا كي ترقدي قولي ان شاء الله يا ربي تكتب لي اللي راني باغية، وان شاء الله الغد يكون اجمل من اليوم. هذه هي اللي نهضروها، بصح ماشي تروحي تبكي ولا. وكاين اللي على بالك الناس يخموا غير في المستقبل، غي انا ما عنديش ديك، ما عنديش، خاصني ندير ديك، خاصني ندير ديك. ما تخميش اختي هذا التخمام، ما تخميش، parce que هذا الشيء يعلم به غير ربي. يعني المستقبل وغدوه، غدوه اصلا هاد الساعة اللي راني فيها مانيش عارفه انا يا راه كاتب لي في الساعة الجايه. ما راكيتوش عام حاجة نقولوا نديروا ديك الحاجة نديروها وما نديروهاش، وربي يكون كاتب لك ما احسن. دائما البنات ما تخموش التخمام، ارقدي وخليها على ربي و ça y est، ما تهبلي روحك ما والو، خلي البشرة تاعك شابه، خليني نبغيك. والله العظيم يا البنات لا نبغيكم بزاف لواحد الدرجه، نتمنى الخير لكل وحده فيكم. انا ما نكذبش عليكم، من لو كان عدويا نتمنى له الخير. هذه هي، تسامحوا مع بعضكم، وان شاء الله ربي يفرحنا ويفرحكم. وما تنسوش تخلوا لي ال j'aime كيما العاده، وهذاك ال commentaire الحلو اللي به راني متحمسة وبه اللي راني واقفه. وان شاء الله ربي يخليكم ليا وما يحرمناش من بعضنا. تهلاو في رواحكم و bye bye. ونتمنى ان شاء الله تشروا هذا المنتوج وتدعوا لي دعوه نتاع الخير، وتجوا تعاودوا تكتبوا لي باللي فاتكم ويعني لقيتوا نتيجه، وهذا هو الصح والحمد لله يا ربي. bye bye، وان شاء الله في فيديو اخر.